السلام الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناتكم اكزرسيس ماتكو. اليوم غنشوفوا التمرين رقم 25 بالنسبه للميكانيك دو بوان ماتيريال. هذا التمرين على حساب الديناميك دو بوان ماتيريال، داكشي اللي شفنا غادي نطبقوه في التمارين هادو بالنسبه للديناميك باش ندوزو لي زيكزامان ديال الميكانيك دو بوان ماتيريال. قال لك سوا ار او اكس ايغريك ا ريفيرونسيال اوكتونومي ديريكت اي غاليليان. راه قال لك بلي هو غاليليان. المهم هاد غاليليان مين تمشي تطبق داك لي تيوريم دو مومون سينيتيك دينيرجي سينيتيك الى اخره كما شفنا في الكور. قال لك موني دو لا باز اي جي كا سوا ام ان بوان ماتيريال دو ماس ام. لو بوان ام glissé son frottement longue de la tige T sont qui tourne dans le plan horizontal x ou y autour de l'axe OZ avec un vitesse angulaire constant oméga حيث أن في الزاوية في الكين هنا هي اوميغا فوا تي اوميغا strictement positive. قال لك ام يسومي اون بلو دو سون بوا بي. اذا لي فورس كيقول لك شنو لي فورس اللي مطبقين عليها. قال لك البوان بي يعني الام مطبقه عليها البي اللي هي تأثير الجاذبيه. بي دائما كتكون نحو الاسفل. وشنو و اف حيث ان اف كتساوي لينا. قال لك بلي اف كتساوي الموديل دو اف فوا اورو. اذا راه تكون ماشيه يعني هذه هي اورو يعني ماشيه مع اورو، هذه هي اف. وقال لك عندنا قوه ثالثه اللي شنو هي اللي هي ار. صافي الرياكسيون ديال التيج. صافي الرياكسيون ديال التيج اللي هي ار يعني ار غتجي بحال هكا. ار راه تكون يعني بحال اللي درتي لها الاسقاط هنايا، فراه تكون بدلاله ك او او في. مزيان. اذا بالنسبه لنا يعني بغينا ار فراه تكون يعني الاسقاط ديالها ما يكونش اسقاط ديالها على ديك النقطه اللي محمول عليها البوان ان، لا حيت هنا راه كاينه اورو، ما تكونش اسقاط ديالها على اورو، غتكون على ديك جوج المحاور اللي بقاو كا وبقاو او في. يعني ار غتساوي لينا ار كا فوا فوا كا، وهنا بلس ار شنو في فوا او في. مزيان. هذه بالنسبه لار. بالنسبه لاف راه عطاها لينا، و بي اش كتساوي لينا بي راه هي ام فوا جي. ولا لاحظتي معايا دابا جي هانتي بي راه هابطه، جي حتى هي هابطه، وهنا كا طالعه يعني راه هنا متوازيه مع كا، ولكن الزوايا يعني بيناتهم الزاويه بي. اذا هنا تكون ناقص ام جي فوا كا. مزيان. الموديل دو جي راه يعني متوازيين ولكن الاتجاهات مختلفين. اذا هذه هي بي باش نبغيو داك لي زيكسبرسيون ديال لي فورس. اذا بالنسبه لي هنا زيد شنو قال لينا. قال لك dans ces conditions le mouvement de M le long de la tige suit la loi OM. عطانا الفيكتور دو بوزيسيون OM كيساوي لنا AT فوا اورو. قال لك T étant le temps، T هو لو طون، A un constant positif، A positif. قال لك اورو و في او كا اي لا باز سيلندريك لي ا اون تيج تي، يعني لي على هاد التيج هذا، على هاد الحبل هذا. وقال لك تما عطاك واحد الملاحظه. قال لك بلي تو لي زيكسبرسيون فيكتوريال غادي تخرجون دوافون اتر اكسبريمي دون لا باز، يعني اي حاجه تخرجها في لا باز اورو او في او كا في لا باز سيلندريك. وهذه حتى هي مهمه بزاف. الا ما لاحظتي الا ما حديتيش مع هذه راه فهمتي تقدر تقول. عطانا الشكل، حاول ترسموه هنايا تما غتلقاه يعني مرسوم مزيان بالنسبه للتمرين اللي كاين في صندوق الوصف، التمرين رقم 25. السؤال دابا من بعد ما شفنا المعطيات ديال التمرين نبداو التمرين اللي قال لك. السؤال واحد كالكولي لا فيتيس في دو ان دون ار على اكسيليراسيون ا دو ان دون ار اون فونكسيون ديال ا و تي و اوميغا. اذا في دون ان دون ار و ا دو ان دون ار اون فونكسيون ديال ا و تي اي اوميغا. نبداو بالفيتيس. في دو ان دون ار اش كيساوي لنا؟ هو الديريفي ديال الفيكتور دو بوزيسيون سور دي تي بارابور ار. هادشي شفناه في السينيماتيك بزاف خدمنا به. يعني هو دي سور دي تي ديال شنو الفيكتور دو بوزيسيون يو لي ام. عندنا يو لي ام شنو عطاوه لينا هو ا تي فوا اورو هنا بارابور ار. مزيان. هاد اورو هادي واش كتنتمي للار؟ لا ما كتنتميش. يعني بالنسبه لهنا غتخرج غير ا، حيت كون كتنتمي غادي تخرج من الديريف، يعني غتخرج غير ا اللي هي كونست. هنا داخل يبقى لي دي سور دي تي ديال اش
ديال تي فوا او. هنا الضرب ديال جوج ديال لي فونكسيون نديرو لهم الشقاق. يعني بالنسبه للفيتيس في دو ام دون ان شنو يساوي؟ هو ا عامل نبدا الديريفي. هنا ضرب جوج الدوائر ندير لهم الشقاق. يعني الشقاق الداله الاولى الثانيه الشقاق ديال تي شحال؟ واحد. الداله الثانيه اللي هي او زائد شنو؟ الداله الاولى اللي هي تي في الشقاق ديال او. دي ديال او سور دي تي هنا بارابور ا ار. اش كتساوي لي هادي؟ راه هي في بوان فوا او في. شنو هي في بوان؟ في عندنا هي اوميغا تي، يعني الشقاق ديال تفيش غيكون هو اوميغا، يعني هذه هي اوميغا فوا او في، يعني هنا اوميغا فوا او في. اذا دابا الا بغينا فيكتور دو بوزيسيون، ليكسبرسيون دو فيكتور دو بوزيسيون اون فونكسيون ديال ا تي اوميغا غيكون شنو هو؟ هو ا فوا او هنا بلس ا تي اوميغا فوا او في. ا تي اوميغا فوا او في. دابا بغينا لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار شنو هي؟ هي الديريفي دو فيكتور دو بوزيسيون. يعني هنا دي سور دي تي ديال دي في دو ام دون ار، وهنا سور دي تي بارابور ا ار اللي اش كيساوي ليا اللي هو دي سور دي تي. شنو هي في دو ام دون ار؟ في دو ام دون ار هي ا فوا او هنا بلس ا تي اوميغا فوا او في هنا بارابور ار. مزيان. اذا بالنسبه لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار اش كتساوي ليا؟ هنا مثلا الديريفي ديال ا او ا كونستون غادي تخرج. الديريفي او راه غير الا حسبناه هو اوميغا فوا او في، ياك؟ هنا زائد ا كونستون غادي تخرج، اوميغا كونستون تخرج، ها هي ا اوميغا. غيبقى لي دي سور دي تي ديال تي فوا او في، ديال تي فوا او في هنا بارابور ا. اذا بالنسبه لهنا وين كيرجع الاول باش نخرج لي لاكسيليراسيون ا دو ان دون ار اش كتساوي؟ هي ا اوميغا فوا او في هنا بلس ا فوا اوميغا. شنو هو الديريفي ديال تي فوا او في؟ هي يعني الديريفي الاولى اللي هي تي اللي غتبقى او في، هنا زائد التي في الديريفي الثانيه اللي هي او في. شنو هو الديريفي او في؟ هو ناقص في بوان فوا او. في بوان هي اوميغا، يعني هنا ناقص اوميغا فوا او. اذا بالنسبه لي هنا هذه بالنسبه ليكسبرسيون ديال الفيتاس. مثلا نكتبها عندي هنا اش بقى عندي. دابا ندوزو لاكسيليراسيون. اذا بالنسبه لهنا نكملو مع لاكسيليراسيون. مديوش عليا راه الليل فهمتي نعاس وكذا. فهنا ا دو ام دون ار شايفو كيساوي لينا هنا ا اوميغا فوا او في، هنا ا اوميغا فوا او في يعني زائد ا اوميغا فوا او في، وهنا ناقص تي اوميغا او في ا اوميغا اللي هي ناقص ا اوميغا او كاري تي فوا او في ولا فوا او واف. اذا بالنسبه لهنا اش تقول ليكسبرسيون ديال لاكسيليراسيون ا دو ام دون ار اش كتساوي؟ هنا ا اوميغا فوا او في زائد ا اوميغا فوا او في هي جوج ا اوميغا فوا او في، وهنا ناقص ا اوميغا او كاري تي فوا او. كتب عندي حتى هادي حيت نقدر نحتاجها من بعد. اذا نكملو. شوفوا السؤال الثاني شنو قال. السؤال الثاني قال لك ديتيرميني لو مومون سينيتيك دو en O de point M ainsi que sa dérivée par rapport au temps dans R. نجبدو المومون سينيتيك ونجبدو الديريفي ديالو. مين غيقول لك جبد المومون سينيتيك عارفو غيتبعو لك بالمومون ديناميك وعارفو غيتبعو لك باش غيتبعو لك بالتيوريم دو مومون سينيتيك. اذا بالنسبه لي هنا جوج المومون سينيتيك. المومون سينيتيك هنا في او ديال ام بارابور ا
كيساوي لي هو الفيكتور دو بوزيسيون يو ام فيكتوريال شنو لا ماس فوا الفيتيس ديال ام بارابور ا. يعني المومون سينيتيك ديال ام بارابور ا كيساوي لي يو ام. شنو هو يو ام؟ هي ا تي فوا اورو فيكتوريال هنا لا ماس. شنو هي الفيتيس دو ام بارابور ا؟ راه هي ا فوا اورو هنا بلس ا تي اوميغا فوا هنا واش فوا اورو ولا في اوفي؟ واحد الدقيقة نتأكد حيت هادشي مكتوب عندي مخربق. هنا بلس ا تي اوميغا فوا اوفي باش ما نديروش شي تخربيقة وصافي. إذا هنا نحتاجو البرودوي فيكتوريال. عندي اورو اورو اوفي، إذا نحتاج ار ان فيه اورو. هاد اورو اوفي في الكتابة راه كيدوخو اورو وفي ولا قلبتي غير وحده مع الاخرى في شي بلاصه راه كتمشي للتمرين كامل. اذا هنا هذا البرودوي فيكتوريال الاتجاه ديالو. اذا المومون ديال ام بارابور ار اش كيساوي ليا؟ هنا ا تي اورو فيكتوريال ام ا اورو. اورو فيكتوريال اورو زيرو، اي فيكتور فيكتوريال نفسه زيرو. ا تي اورو فيكتوريال ام ا تي اوميغا فوا اوفي. اذا هنا ممكن، اذا هنا ا تي فاش ام ا تي اوميغا. هنا اورو فيكتوريال اوفي اورو فيكتوريال اوفي شيعطينا هكا. اذا بالنسبه للمومون سينيتيك ديال ام بارابور ا اش كتساوي؟ هنا ا في ا او كاري ام اوميغا تي في تي تي او كاري فواك. اذا هذا هو المومون سينيتيك صافي. اذا نكتبو عندي هنا ا او كاري ام اوميغا تي او كاري فوا ك. اذا بالنسبه ليا هنا غادي نمشي نشوف الديريفي ديالته. اذا هنا غادي نحط ليكسبرسيون ديالو ونقلب على الديريفي ديال المومون سينيتيك بارابور ا اللي هو ا او كاري ام اوميغا تي او كاري فوا ك. نقلبو على ليكسبرسيون ديال الديريفي ديالته. خصني نخلي هاد ار هادي ار اللي هي او اي جي ك و ار ان او اورو اوفي و ك. يعني بالنسبه للمومون سينيتيك هنا ديال ام بارابور ا اش كتساوي ليا؟ ولا الديريفي دي هنا سور تي تي بارابور ا اش كتساوي؟ الديريفي ديال هادي يعني دي سور تي تي ديالاش ديال ا او كاري ام اوميغا تي او كاري فوا ك. هنا بارابور ا هاد كا واش كتنتمي لار؟ ار فيه او اي جي ك، يعني كا كتنتمي ليها تخرج من الشقه. ا او كونستون ام كونستون اوميغا كونستون كا حتى هي تخرج. شنو يبقى لي هنا؟ الديريفي ديال تي او كاري اللي هو جوج تي. اذا هذا هو الديريفي ديالاش ديال المومون سينيتيك صافي، هو جوج ا او كاري ام اوميغا تي فوا ك. مزيان. اذا غنكتبو عندي حتى هو نكملو. شوفوا السؤال الموالي اللي قال لك السؤال 3 اللي قال لك ديتيرميني لي مومون ديناميك دو شاكان دي فورس اجيسون سور لو بوين. المومون ديناميك بالنسبه لثلاثه، المومون ديناميك بالنسبه لكل فورس. اذا بالنسبه للمومون ديناميك، المومون ديناميك مثلا ديال واحد الفورس اف بارابور ار اش كيساوي لينا؟ راه هو الفيكتور دو بوزيسيون يمكن ياك سمى ليكسبرسيون باش نعطيوه. هو الفيكتور دو بوزيسيون يعني من او حتى النقطه اللي مطبق عليها هاد اف. اف حنا دائما مطبق على ان، يعني او لي ان هنا فيكتوريال شنو؟ داك الفورس. غنطبقوها هنا على داك لي فورس اللي عندنا. مثلا حنا عندنا الفورس اف وعندنا ا وعندنا بي. نبداو باف. المومون ديناميك ديال اف بارابور ا غنطبقها هنا. هي يو لي ام. شنو هي يو لي ام؟ هي ا تي فوا اورو فيكتوريال شنو؟ اف. شنو هو اف؟ قال لينا اف هو اف فوا اورو. اورو فيكتوريال اورو زيرو، اذا هذا زيرو. المومون ديناميك بالنسبه لبي مثلا بارابور ا اش كيساوي ليا؟ هو يو لي ام اللي هو ا تي فوا اورو فيكتوريال شنو؟ فيكتوريال بي. شنو هي بي؟ بي قلنا بي هي ام فوا جي، ولا لاحظتي زي طالعه وهنا عندي مثلا داك ام والبي هابطه،
يعني منحنيين منعكسين، يعني الجي غتكون هي ناقص الجي، يعني غتكون هذه هي ناقص ام جي فوا كا، يعني حيت هي ماشيه مع ناقص كا، يعني هي ناقص ام جي فوا كا. هنا شحال غتخرج ليا؟ لاحظ معايا عندي ا تي في ناقص ام جي هي ناقص ا ام جي تي. وبالنسبه لاوغو فيكتوريال كا خصنا نشوف، هنا عندنا اوغو، هنا عندنا اوفي، هنا عندنا كا، هذا هو الاتجاه. حنا دابا شنو خصنا؟ اوغو فيكتوريال كا، اوغو فيكتوريال كا عكس الاتجاه شنو عطينا؟ ناقص اوفي. اذا هنا في ناقص اوفي، ناقص مع ناقص مشات، شنو غتبقى لينا؟ اوفي. اذا هذا هو المومون ديناميك ديال بي. نشوفوا اخر مومون ديناميك بالنسبه ل ار قلنا ماشي على كا وعلى اوفي، حيت هي محمول داك ام على ار، يعني ماشي على كا اوفي. يعني بالنسبه ل هي ار كا فوا كا، هنا بلس ار في فوا اوفي. يعني بالنسبه للمومون ديناميك ديال ار بارابور ار اش كتساوي لنا؟ هي اي لي ام اللي هي ا تي فوا اورو فيكتوريال شنو؟ فيكتوريال ار اللي هي ار كا فوا كا بلس ار في فوا اوفي. مزيان. اذا دابا هنايا نحتاج البرودوي فيكتوريال. هنا عندنا اورو اوفي كا باش نحطو. اذا بالنسبه للمومون ديناميك هنا ديال ار بارابور ار اش كتساوي؟ هنا ا تي اورو فيكتوريال ار كا فوا كا، اذا هنا ا تي ار كا هي تحطات، هنا اورو فيكتوريال كا، اورو فيكتوريال ا كا عكس الاتجاه هي ناقص اوفي، ناقص اوفي. وبالنسبه لهنا ا تي اورو فيكتوريال ار في اوفي، اذا هنايا عندنا ا تي ار في. وبالنسبه لاورو فيكتوريال اوفي، اورو فيكتوريال اوفي شنو هي؟ هي كا. هذا هو المومون ديناميك ديال ار. اذا هادو هما ثلاثه ديال لي مومون ديناميك اللي غنجبدو، حيت عندنا ثلاثه ديال لي فورس. اذا غنكتبهم عندي ونرجع حتى نحتاجوهم. اذا نكملو السؤال 4. قال لكم نابليكون لو تيوريم دو مومون سينيتيك تروفي لي زيكسبرسيون دي كومبوزون دو ار. نجبدو لي كومبوزون دو ار باش بالتيوريم دو مومون سينيتيك. اذا بالنسبه للتيوريم دو مومون سينيتيك اش كتقول لي؟ كتقول لك بلي دي ديال ديريفي دو مومون سينيتيك دو ام بارابور ار سور تي تي بارابور ار. هذا بالنسبه للريفيرونسيال غاليليان. شنو هي لا سوم ديال ذات لي مومون ديناميك؟ حنا عندنا ثلاثه ديال لي فورس، يعني المومون ديناميك ديال بي بلس المومون ديناميك ديال اف بلس المومون ديناميك ديال ار. هاد المومون ديناميك ديال اف راه زيرو. دابا غير التعويض. شنو هي الديريفي ديال المومون سينيتيك؟ الديريفي ديال المومون سينيتيك هي جوج ا او كاري ام اوميغا تي فوا كا. نسات شي حاجه اش كتساوي؟ المومون ديناميك ديال ولا المومون ديناميك ديال بي شحال كتساوي؟ هي ا تي ام جي فوا اوفي زائد شنو هو المومون ديناميك ديال ار؟ المومون ديناميك ديال ار هو ا تي ار في فوا كا ناقص ا تي ار كا فوا اوفي. اذا باش نجبد انا شنو هي ار في شنو هي ار كا، نخلي هاد اللي فيهم ار في و ار كا في الطرف، واللي وداكشي الاخر نديه الطرف الثاني، يعني هادي نديها الطرف الثاني. هنا عندي اصلا جوج ا او كاري ام اوميغا تي فوا كا، هادي تجي الطرف الثاني تولي بالمول موان ا تي ام جي فوا اوفي. هادشي اش كيساوي؟ عندنا هنا ا تي ار في فوا كا، وهنا ناقص ا تي ار كا فوا اوفي. اذا داكشي اللي مضروب في كا هنا كيساوي داكشي اللي مضروب في كا في الطرف الثاني، داكشي اللي مضروب في اوفي هنا كيساوي داكشي اللي مضروب في اوفي في الطرف الثاني. يعني هنا شنو مضروب في كا؟ هاد جوج ا او كاري ام اوميغا فوا تي. شنو هو داكشي مضروب في كا في الطرف الثاني اللي هو ا تي فوا ار في. هنا شنو مضروب في اوفي؟ عندنا ناقص ا تي ام جي. وهنا شنو مضروب في اوفي الطرف الثاني؟ عندنا ناقص ا تي ار.
هنا ناقص ا تي ار كمشات، ناقص ا تي مشات، ناقص ا تي مشات. هنا عندنا ا تي تمشي، هاد تي مشات، او كاري مشات. اذا بالنسبه لهنا شنو غادي يولي لي هادشي؟ هاد ار فيه تساوي هي جوج ا ام اوميغا، جوج ا ام اوميغا. وبالنسبه لهاد ار في كا اش غتساوي؟ ار كا راه هي ام جي. اذا هادو هما لي كومبوزون ديال لا فورس ار. مزيان. اذا دابا غادي نكتبهم عندي ونكملو. اذا نكملو. نقلبو الصفحه. إذا قال لك في السؤال 5 déterminer l'énergie cinétique de point M dans R ainsi que sa dérivée par rapport à le temps dans R. نجبدو l'énergie cinétique ونجبدو الديريفي ديالها. إذا بالنسبة لخمسة l'énergie cinétique اش كنعرفو على l'énergie cinétique ديال M par rapport à R؟ كنعرفو بلي هي واحد على جوج M فوا الموديل ديال الفيتاس ديال M par rapport à R هذا مالو او كاري. خصنا نحسبوا الموديل ديال الفيتيس دو ان بارابور ا. بعدا شنو هي الفيتيس دو ان بارابور ا؟ راه هي ا فوا او. هنا بلس شنو؟ ا تي اوميغا فوا او في. صافي. هادي هي الفيتيس ديال ان بارابور ا. بغينا الموديل ديالها في دو ان دون ا شنو غيكون؟ هو الجذر ديال اش؟ ديال هادشي اللي مضروب في او كاري يعني ا او كاري بلس هادشي اللي مضروب في او في او كاري يعني ا تي اوميغا هادشي كامل او كاري يعني ا او كاري تي او كاري اوميغا او كاري. حنا شنو عندنا؟ عندنا في الموديل ديال الفيتيس او كاري. الموديل ديال الفيتيس او كاري ديال ان بارابور ا هذا ترفع او كاري يمشي الجذر مع الاو كاري اش غتبقى؟ ا او كاري زائد ا او كاري تي او كاري اوميغا او كاري. مزيان. حنا شنو بغينا؟ بغينا او سي. او سي شنو غتكون كتساوي ليا؟ هي واحد على جوج لا ماس فاش فوا الفيتيس او كاري اللي هي ا او كاري زائد ا او كاري تي او كاري اوميغا او كاري. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال لينيرجي سينيتيك. بغينا دابا الديريفي ديالها. طلب مني حتى الديريفي ديال لينيرجي سينيتيك. اذا هادي ندير لها الديريفي. اذا الدي ديالت او سي شي فيكتور حيت لينيرجي سينيتيك راه سكالير. دي ديال يو سي دو ام دون ا سور دي تي بارابور ا اش كتساوي ليا؟ هي الديريفي ديال هادشي. هنا واحد على جوج ام كونستون خرجات. الديريفي ديال داكشي اللي مداخل. الديريفي ا او كاري كونستون. الديريفي ا او كاري تي او كاري اوميغا او كاري ا او كاري اوميغا او كاري كونستون. والديريفي تي او كاري هو جوج تي. إذا بالنسبة لي هنا الديريفي ديال او سي دو ام سور تي تي بارابور ا اش غتساوي ليا؟ لاحظ معايا هاد جوج مع جوج مشات. شنو بقى ليا فوق؟ بقات ليا غير ام ا او كاري اوميغا او كاري فوا تي. إذا هذا هو الديريفي ديال لينيرجي سينيتيك. إذا هي كتبناها قبالتنا باش احتاجيناها نعاودو نرجعو ليها. السؤال 6 قال لك ديتيرميني لي بويسونس دو شاكان دي فورس اجيسون سور لو بوين ام. إذا غادي نجبدو شنو؟ غادي نجبدو لي بويسونس. بالنسبة ليكسبرسيون ديال البويسونس ديال لي فورس شنو هي؟ راه حطيت لكم حتى في الريزومي اللي غتلقاوه في أول تي تي اللي كاين في صندوق الوصف. الريزومي ديال ميكانيك دو بوين اللي كنخدم به أنا يعني ماشي شي ريزومي اللي كنخدم به أنا وصافي. شنو هو البويسونس ديال الفورس؟ اللي حاطو حدايا دابا يا كنحتاج شي حاجه كنرجع ليه. اذا بالنسبه للسا شنو هو؟ بي بويسونس ديال الفورس ديال مثلا ديال الفورس اف هنا بارابور ا اش كيساوي ليا؟ هو داك الفورس اف شنو سكالير الفيتيس ديال البوين ام بارابور ا حيت اف راه هي مطبقه على داك البوين ام يعني ديال ام بارابور ا. يعني مثلا حنا بغينا البويسونس ديال داك اف هنا بارابور ا. شنو هي اف؟ اف هي الموديل ديال اف هو او هادشي اللي عطانا سكالير الفيتيس. شنو هي الفيتيس؟ هي ا او
هنا بلوس شنو ا تي اوميغا فوا او في. اذا بالنسبه لي هنا البويسونس ديال اف بارابور ا كنعرفوا بلي الباز اورتونورمي ديريكت يعني اورو سكالير او في زيرو. اذا بالنسبه لهنا اف في ا، وبالنسبه لاورو سكالير اورو هي اورو او كاري. اورو او كاري هي المسافه اورو او كاري، المسافه اورو او كاري واحد او كاري هو واحد. اذا اف ا، وهنا اف اورو سكالير ا تي اوميغا او في، اورو سكالير او في زيرو. اذا شنو هي البويسونس ديال اف؟ راه هو اف ا. نمشيو للبويسونس مثلا ديال بي. البويسونس ديال اش ديال بي بارابور ا ار اش كتساوي ليا البويسونس ديال بي؟ فهنا عندنا بي هي ناقص ام جي فوا كا، ياك؟ هنا سكالير شنو ا اورو، هنا بلوس ا تي اوميغا او في. هادي زيرو. علاش زيرو؟ حيت كا سكالير اورو زيرو، كا سكالير او في زيرو. اذا هذا هو البويسونس ديال شنو الفورس ديال بي بارابور ا ار. بغينا اخر بويسونس، يعني البويسونس ديال اش ديال شنو الفورس بقات لينا؟ بقات لينا ار. هنا بارابور ا ار اش كتساوي ليا؟ هي ار. شنو هي ار؟ ار راه عندها ار كا فوا كا، جبنا ليكسبرسيون ار كا زائد ار في فوا او في، وجبدنا ليكسبرسيون ديال ار في من التيوريم دو مومون سينيتيك. هنا سكالير شنو؟ سكالير هاد في اللي هي ا اورو زائد ا تي اوميغا فوا او في. اذا بالنسبه لهنا البويسونس ماشي فيكتور، البويسونس ديال ار بارابور ا ار اش كتساوي ليا؟ هنا ار كا فيكتوريال او في زيرو، حيت ماشي فيكتوريال سكالير. هنا كا فيكتوريال اورو زيرو، كا فيكتوريال او في زيرو. اذا هذا مشى زيرو. هنا عندي ار في او في سكالير ا او في، سكالير ا اورو او في سكالير اورو زيرو. هنا ار في ا تي اوميغا او في، او في سكالير او في واحد. اذا هنا كتبقى لي هاد ار في، ياك؟ هنا ا تي اوميغا او في سكالير او في راه هي واحد. اوكي، دي ار في ا تي اوميغا. مزيان. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال اش ديال البريسيون ديال بويسونس ديال ار. غنكتبهم عندي كاملين. ندوزو السؤال الموالي، يمكن هو السؤال الاخير. قال لك اون ابليكون لا تيوريم دو لينيرجي سينيتيك تروفي لي زيكسبرسيون دو اف. بالتطبيق ديال التيوريم ديال لينيرجي سينيتيك جبد لي ليكسبرسيون ديال اف. اف راه هو اف فوا او، اذا خصني نجبد غير هاد اف هذا. اذا جيت نطبقوا التيوريم دو لينيرجي سينيتيك فواحد ريفيرونسيال غاليليان، حيت قال لك بلي راه ار غاليليان. إذا آخر سؤال بقى لينا في التمرين هذا 7. تيوريم دو لينيرجي سينيتيك. اش كتقول لي تيوريم دو لينيرجي سينيتيك؟ كتقول لك بلي الديريفي ديال لينيرجي سينيتيك دو 1 بارابور ار سور تي تي بارابور ار بالنسبه لواحد الريفيرونسيال غاليليان هو لا سوم ديال داك البويسونس. يعني هنا ممكن نوصل، يعني البويسونس ديال اش ديال شحال عندي من فورس؟ عندي 3، يعني البويسونس ديال بي بلس البويسونس ديال ار بلس البويسونس ديال اف. هادي زيرو وهادو عندهم طيب. شنو الديريفي دو سي سور دي تي بارابور ا؟ خرجناه فين هو ام ا او كاري اوميغا او كاري فوا تي. اش كيساوي ليا؟ كيساوي ليا البويسونس ديال ار. شنو هو البويسونس ديال ار؟ هو ا تي اوميغا فوا ار في. شنو هو زائد البويسونس ديال اف؟ شنو هو البويسونس ديال اف؟ راه هو اف فوا ا. لاحظ معايا هنا بلي عندك ا ممكن تحسبها. عندك ا اذا كنقلب على اف ان غنخلي اف بوحدو تما، غادي ندير الطرف الثاني، يعني تولي لي هنا ام ا اوميغا او كاري فوا تي ناقص هادي نجيبو الطرف الثاني. هنا عندي تي اوميغا فوا ار في. ار في جبتها من قبل شنو هي جوج ا ام اوميغا، يعني هنا جوج ا ام اوميغا. اوميغا فهاد اوميغا هي اوميغا او كاري، حيت هنا
ار في جبدتها من قبل هي جوج ام اوميغا، جوج ام اوميغا. اذا بالنسبه لي هنا شنو هي اف؟ ام اوميغا فوا تي ناقص جوج تي اوميغا او كاري فوا ام. رتبوها هانشي ام اوميغا او كاري فوا تي ناقص جوج ام اوميغا او كاري فوا تي. لاحظ معايا ناقص جوج زائد واحد يعني اف هي ناقص ام اوميغا او كاري فوا تي. اذا هذه هي الموديل ديال اف. دابا الا بغيت اف شنو هي اف؟ اف راه كتساوي ليا هي الموديل ديال اف فوا او. يعني شنو الموديل اف؟ راه هو ناقص ام اوميغا او كاري تي فوا او. اذا هذا هو ليكسبرسيون ديال لا فورس اف. جبدناه انطلاقا من التيوريم دو لينيرجي سينيتيك. اذا هكا كنكونوا سالينا التمرين هذا. نشوفكم في حصه مقبله ان شاء الله مع تمرين اخر بالنسبه للديناميك دو بوين ماتيريال.